قصيدة ظمئان للشاعر الأستاذ فاروق عبد الكافي. أبو مازن. أبو مازن. السلام عليكم. ظمآن. أنا إن همست بما أكن من الهوى لهدمت كل ممالك العشاق. أنا إن همست بما أكن من الهوى هدمت كل ممالك العشاق. حمم تأجج جمرها في خافقي تصبو لنيل خلاصها وعتاقي. لا لن أبوء وسوف أبقى ساكنا وليبقى بركاني لدى أعماقي. فلئن ذرفت دموع هجر هدني لعلى نحيب الوجد في الآفاق. ولئن فتحت هويس قلبي ساعة أغرقت وجه الأرض من أشواقي. في عتمة الليل البهيم تعودني أطياف ذكرانا بصفو تلاقي. رحماك يا ربي وأفيق من صحوي على حر النوى. أهدي أهدي بأشعاري على إشفاقي. رحماك يا ربي بصب عاشق يسعى بعون منك للترياق. حول إلهي القلب من عشق الفناء إليك ربي أنت حي باقي. فعساه يحيى هانئا في واحة من نور رب واهب خلاقي. اجعل إلهي نشوتي في سجدة اجعل إلهي نشوتي في سجدة تسمو بروحي للعلا كبراقي. واجعل كتابك مؤنسي واجعل كتابك مؤنسي في غربتي بين الخلائق عدتي وخلاقي. ورضاك عني يا مهيمن غاية ورضاك عني يا مهيمن غاية أسعى لأدركها وفيه سباقي. أسبل على عبد عصاك ستائرا أسبل على عبد عصاك ستائرا من فيض جودك ولتق الإخفاق. واملأ فراغ القلب يا رباه من نور بحبك منتهى إشراقي. ظمآن يا رباه عطفا فاسقني من خمر فردوس ظمآن يا رباه عطفا فاسقني من نبع فردوس بكأس دهاقي. ظمآن يا الله عشقا فروني من خمرها سقيا ونعم الساقي. شكرا.